انا في مره قلت هنا في هذا المكان ان في نوع من الانجاب اسمه الانجاب الانتقامي. تفتكروا بلد بتخلف نص مليون في 4 شهور دي حاجه كويسه؟ يلا مدد يا سيدي العريان مدد. والناس ضحكت واتريقت عليا اللي هم اهل الشر يعني. لا برضه ما انا عاوز ارتاح يا حامد، انا تعبان يا حامد. في 120 يوم اللي فاتوا انجبنا نص مليون طفل جديد. طالما الدوله بتقول نقلل عدد السكان فهم بقى بيكيلوا الدوله بمكايده مع الدوله، بينتقموا من الدوله ويقول لك لا انا هجيب عيال بقى والدوله تشيل فوق دماغها. ايه انت فاهم حاجه؟ لا بس عشان يبص لي. ما في حد بيزيد في العالم زي مصر، زياده رهيبه في وقت عصيب. هم هاجوا علينا فجأة كده ليه؟ وهيستفيدوا ايه من كده؟ انا شايف ان كل مشاكلنا اساسها ومنتهاها الزياده السكانيه. عاوزين نسيب لهم البلد ونمشي يعني؟ يا جماعه ده معناه ان هناك فشل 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 فشل. مش عشان تلومني انا، لا. طب انت عملت في نفسك كده ليه؟ حد تاني يقول لي طب ما تعملهمش، ما اقدرش. فشل فشل فشل. انت بلطجي بلطجي بلطجي، انت فاهم؟ شاء من شاء وابى من ابى، وافق من وافق، واعترض من اعترض. انت بلطجي بلطجي بلطجي، انت فاهم؟ كل يوم بنشوف السيد الرئيس بمشروعات جديده. حضرتك متخيل ان انت لو قدرت تتحكم في الزياده السكانيه يبقى المدرسه اللي انا ببنيها دلوقتي بس هي ايه؟ هو هيصف الكلام ولا ايه؟ كنت ركزتوا على التعليم. هو انتوا كنتوا ممكن تأجلوا كل شيء وتخلوا الأولوية للتعليم، لكن كان هيتحمل الناس ان مفيش كهرباء ومفيش طريق ومفيش ترعة كويسة. مفيش ست، مفيش حب، مفيش عيال، مفيش عربيه، مفيش داعي. يلا يا عم. الكارثه في اعداد السكان، نص مليون بني ادم في 4 شهور. ايه اللي جرالنا؟ ما كناش بنزيد كده يا جماعه. ما تسكت انت يا تيفا. طب اشرح لنا حضرتك، فهمنا الخطه، اتفضل. احنا زدنا نص مليون بني ادم خلال 120 يوم. انتوا عارفين حضراتكم ده خبر سعيد. هتقول لي ليه؟ انت متأكد من اللي انت بتقوله ده؟ 120 يوم ده يعني 4 شهور. طب اضرب النص مليون في 3 يطلع مليون ونص. احنا كنا بنزيد 2.5 مليون. وتيجي في الاخر تقول لك الرئيس يعمل ايه مع النص مليون كل 4 شهور؟ دي نظرية بوبوس لجدولة الديون المتعثرة وتوفيق الأوضاع. هتعمل ايه ان شاء الله؟ دخلك قد ايه حضرتك؟ واخد قروض قد ايه حضرتك؟ عندك فوائد دي تسددها قد ايه حضرتك؟ عندك وعندك وعندك. والله بتتدبر. ده ساعات الواحد يصحى يلاقي الفلوس تحت المخده. انا عايزك تروق كده وتهدى وما تقرفناش معاك. وتيجي تسال هيعمل لك ايه؟ لا رئيس ولا حكومه ولا حد. بس حد يقول لي اعمل ايه واجيب منين؟ دي نظرية أمريكية. لا دي مصرية 100%. احنا بس بنرجوكم لو صحت هذه الارقام ده خبر كويس انه احنا بنزيد بمعدل متناقص. ازمه رهيبه. شكلك زبالة عندي. فلو احنا هنزيد في السنه 1.5 مليون بدل 2.5 مليون، طب يبقى ده زي الفل. خير يا رب يا رب. رايح لفين؟ احنا رايحين ببلدنا فين؟ احنا رايحين ببلدنا فين؟ طبعا اللي عنده طفل عايز يجيب طفل تاني خير، انما عندك طفلين بس وحاطط الغلاء بقى يس هوبا 2 كان لي ده. فين الشغل اللي بيتم في مواجهه الانفجار؟ ده مش انفجار، ده زلزال، ده تسونامي سكان. 3 اقف خلاص. اللي عنده 3 يقف، اللي عنده 4 اقف خلاص. احنا 80 مليون او 90 مليون ويقول لك ده عبء، وانا لا ارى هذا ابدا انه عبء. ده ثروه قوميه ان يكون عندك 90 مليون. الزياده السكانيه ممكن تحويلها الى قوه اقتصاديه مش بتستهلك. تقدر تروح للي بيبيع لك وتشترط عليه اشتراطات هايله. العربيه اللي ماشيه في الشارع دي تقدر تروح للمصنع تقول له مش هشتريها منك غير لو عملت مصنعك عندي هنا في مصر وشغلت ولادي. بس تعلمهم كويس وتديهم فرصتهم كويس، هتشوف بقى هم هيعملوا لك ايه. هيجوا غصب عنهم لانه غير ده بيبيع 100,000 و200,000 و300,000 مش هيخسرهم. لما تشوف بلد زي الهند رغم الفقر اللي موجود عندهم، الهند بتعتبر تاني بلد في العالم في السوفت وير او الكمبيوتر البرمجيات استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. تزعل وتغضب زيي. اي والله وكما قال الشاعر 6 في 6 ب 36. على ابو زرافة عسل اللي جابت ابو سلام ابوك. 5 بالحب.